شوفي، أنت مجنونة؟ كان فيك تخبريني إنه في شي بعينك، ليش فركتي عينك هيك؟ كانت بالأول شكوك، بس هلأ صرت متأكد إنه أنا المجنون، لأنه فكرت إنه فيني غيرك. شو هاد؟ شو هالضجة هي؟ موبايلك عم يرن. موبايل عم يرن؟ لك أنا رح أضربك بالموبايل، شوفوا شو عملت بحالها. ألو، شو سويت أنا؟ أبهي وينك؟ أنت مانك لا بالمكتب ولا بالبيت. شو بدك فيني؟ أنا كتير متضايق هلأ، خلص بحاكيكي بعدين، روحي.